هديتان من النبي صلى الله عليه وسلم لأحبابه تحققان للمسلم ثقل الميزان يوم القيامة بالحسنات وتحقيق السعادة لصاحبه. تعالوا بنا نتعرف على هاتان الهديتان النبويتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي وأعزائي، أهلا بكم مع هديتان نبويتان جميلتان نسعد بهما كثيرا في الدار الآخرة. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وكلنا يحب أن يثقل ميزان حسناته يوم القيامة. والسبيل إلى ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطانا هديتان، خلقان، فعلان جميلان إذا طبقهما المحب المسلم فإنه يجعل ميزان حسناته ثقيلا يوم القيامة. الهدية الأولى والإرشاد الأول من النبي صلى الله عليه وسلم حسن الخلق. حسن الخلق ليس شيء أثقل منه في ميزان العبد يوم القيامة، والنبي صلى الله عليه وسلم ليس شيء في ميزان العبد أثقل من حسن الخلق. وحسن الخلق هو المعاملة الطيبة والكلمة الطيبة، وأن تأخذ بيد المحتاج وأن تدل السائل. وأما الهدية الثانية الجميلة التي تكون ثقلا في ميزان حسناتك يوم القيامة فهي تسبيح الله وتحميد الله. فإن من سبح الله سبحانه وتعالى ومن حمد الله سبحانه وتعالى يعني قال سبحان الله والحمد لله ثقلت موازين حسناته يوم القيامة. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. والرسول صلى الله عليه وسلم يبين لنا فضل الله علينا ويبين لنا هذا الثقل كم يبلغ وكم يحقق، فيقول وسبحان الله والحمد لله تملأان ما بين السماء والأرض فضل الله عظيم ومدد الله للمطيعين واسع. تأتي موازينهم يوم القيامة بالحسنات ثقيلات وبالخيرات محققات للسعادة. هل تريد أن يكون ميزان حسناتك ثقيلا يوم القيامة؟ هيا فادخل في رحاب حسن الخلق وفي رحاب عباد الرحمن، وادخل في ميدان المسبحين والمهللين والمكبرين. قل سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أسأل الله التوفيق لنا والهدى والهداية.